Bonsoir. Merci. De rien. Bonsoir احلى ناس. رقدت وقمت على خاطركم. والله رقدت وقمت مرة أخرى. وصيت نور، قلت لها نور عايش بنتي ما تخلينيش نفوت ما نص الليل في النوم، mais bon قايمتني هي نص الليل ونص، وانا تو باش هكا فقت شوية باش نجم نحل live، حتى على الاقل صوت النوم هرب. صحة شربتكم الناس الكل. سمورة محليك، سمورة عايشكم عايشكم، ربي يفضلكم يبقيكم ولا ينحيكم. باهي هاي يا جماعة، احنا باش نتفاهموا على حاجة، احنا ال live ما نبداو نحكيو فيه كان ما يوصل ل 3000 en ligne، OK؟ ف partagez le live باش هو يوصل ل 3000، كي يوصل هو ل 3000 احنا on peut commencer les sujets نتاعنا. باهي تقدر تطلعني s'il te plaît؟ باش نقول لك حاجة، ايام رايو العباد ils préfèrent ديما يشوفوني وحدي. نحكي لك على العباد اللي تابعيني انا، ف c'est ça. Sinon كان عبد باش يغني ليه جربتها 90% صوتهم خايبة برشا، فهمتوا؟ يبداو يتقوحبوا حاشيك، يحبوا يطلعوا كهو. ساعات تلقى عبد يطلع ومن بعد يحشم ولا je sais pas quoi، فددني كسر لي نمي، فهمت؟ وساعات تلقى واحد ماست عص معناتها وترسلي نحمل فيه، اوف خاطر باش هبط ونحشم، طيح لي ال live برجولية. انا ما يساعدنيش قلبي يخرج انا باش نطلع live، لا حقيقة اللعب بالخبز انا ما نحبوش. Partagez le live باش يوصل 3000، كي يوصل 3000 نبداو نحكيو في les sujets. كشوشه كشوشه، عندكم اي سؤال je préfère que تسالوني في ال case des questions. هذا اللي من هوني وحدك في الفازيت ليه عندك هو ذاك هو الحقيقة. انا حشمت حشمت وبات حموريه في الوجه ولا غصة في القلب برجولية. نطلع معايا عبيد هوني معناها معايا في ال live ما ادري كيفاه معناتها. بالعكس اول live عملت في التيك توك ينجح. انا ما نحبش انا ب live اللي عملته في التيك توك عملته وحدي je pense، وقت وحدي voilà بديت وحدي طول طلعت 5000 اول ما حليت ال live، طول 5000 طالع ل 6000، طلعت مع شكون طاح ال live ل 1500. ماش العبيد تستانست بيا وحدي ولا شنو، فهمتش الحكاية. اقوى live في الانستا سماره وحده ليه ما نعرفش، ما ليه حتى في تيك توك ما نجحش معايا عبيد حد اخر. الحقيقة حليت ال live وحده 5000 6000 6000 قريب 6000 واكثر، طلع معايا شكون بدا يتيح 3000 2000 4000 لين ركح في الألف وشوية، فهمت؟ Alors live البارح ما عجبنيش الحق، وحدك نستفادوا منك خير. ماهوش نبدل شوية، انا كل مرة نجرب حاجة ونشوفها تنجح ولا ما نجحتش نبدلوها. حتى انا سهرة على خاطر خطيبي تغشش على خاطر ما تلهيتش بيه اليوم، وانا تلهيت باش تلهيت في القضية. Partagez le live حتى يوصل 3000 يا جماعة، يوصل 3000 تو نبداو نحكيو. انا je reste silencieuse، انا je باش ندسكم شوية تجتهدوا، خاطر ياسر ما وليتوا ما عادش داعمين، عرفت؟ ياسر ما تدعموش وليتوا. انا بصراحة باش نولي نطلب الدعم ما يهمنيش. Partagez le live ما كاينش نسكت من الاخر، هاني ساكته حتى يوصل ل 3000، يوصل 3000 نبداو نحكي. نور اعطيني ماكينة الدخان نتاعي شوية. كي يوصل live 3000 كملوا نحكي. ماكينتي دخان عايش بنتي، جبت لي سيجارو من غير ماكينة راه. هاك الصندريه ويني؟ ثم صندريه حقير زوني. هاي صندريه حقيرز. كبس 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 voilà. هو قزوزه معرض لي زعكته. يوصل live 3000 نحكي معاكم. شنو موت راني في ساعة نحب نحكي معاكم. ما تضغطوليش على اعصابي. سني قزوز ماهوش ماكله، سني قزوز، سني قزوز ماهوش رهج هذاك. با ماكينتك في بيت النوم زعما؟ يجيب لي هذيك، يجيب لي الماكينة ال portable الكغي. اسمع الكلاس هذوكم جبتهم لي نور باش نلبسهم، مش باش نتلعب بهم كويره. قريب يوصل 3000. يا قصص قريب يوصل 3000 يا بنتي. هاي نتعاركوا تطلع live. لا لا ما نحبش، تا عندي الجهد. تيطلع 3000، تا يبارتاجيو، تا يبصروا رواحهم شوية. نحبهم يبصروا رواحهم شوية، ياسر راقدين في الخط. تاخذوا كان ما تحبوش تعطيو، تعلموا العطاء والشكر. هذوما حاجتين يسهلوا لكم باب الرزق، تعطيوني وتشكروني، وانا نعطيكم ونشكركم. C'est ça. نشكركم خاطر حاضرين معايا، ونعطيكم خاطر مش مزية باش ناخذ من عندكم، معناها مش عامل عليكم زي. وانتم زاده برجولية عطي بارتاجيو، ما تشجعونا، ما مش normal، ما ياسر راقدين ملبدين. كان هيت هيت هذا يجيب 100 غرام قلوب ويقعد partager ال live صح، خلي تزيد تدخل لنا عباد جدد، خلي فهمت. انا لا نعمل concours ات لا شيء باش يدخلوا لي عباد جدد معانا، ديما shadow ban ومسينياليا. بصراحة ما يخرجني منها كان ال partage تاع ال live نتاعي. بارتاجيو ال live يا جماعه، او كان نضغط عليكم هكا نسكت وكاو شوية ضغط، لكن كاو كاو partagez le live يوصل ل 3000 نبدا. طايح طايح 2000 طايح عندنا خايب. ايجا ميز ايجا ايجا ايجا، راكي كحبه كبيره، كحبه من الكحاب الكبار. مسخ مسخ مسخ. partagez le live يا جماعه. وقفتوا غادي في 1955، قلنا 3000 مش 2000، راه كم 3000. عملوا لنا concours، نعملش انا concours ندخلكم fake followers يبعبصوكم في حياتكم، زي الفقر نتاعكم. اخدم وطلع ال compte نتاعك وزي من البليده، ولا يجي تعمل معايا collaboration وخلصني اعطيني الباك وتو نخدم لك. اما هذايا concours مش ريقي شيء. ايش ايش اجا تو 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 تو. لا والله ماكم معاقبين، حاشاكم وحاشا قدركم. لا وخايتي ماكم معاقبين ولا انا نقدر نعاقبكم. لا لا انتم تنجموا تعاقبوني، ما نجمش نعاقبكم. On dit les choses comme ils sont، نقولوا الحاجات كيما هم. انا نضغط عليكم مش نعاقب فيكم، قاعدة نضغط عليكم. هاي ها تبارك الله، ها راهو جيش الساموراي، سميتو ساموراي متاع يطير مع الهواء، اللي يحب يعمل حاجة يعملها، عبيد وسكتها. دنيا قامت قعدت عليا وسلكتوها لي كان انتوما في الاخر. فمش باش تقدروا على live توصلوا 3000 بس باش توصلوها. ما شنو انا سنستكم باللقمه البارده والبخل عرفت، وانتوما استانستوا تاخذوا من عندي كل شيء وانتوما قاعدين يدكم راسكم ما تزوج. صحة وفرحه. اما اليوم انا في ال shadow ban ومستحقه للدعم نتاعكم، قلتها مرة واثنين وثلاثة وقيلها، وذاك هو قانون اللعبة، لازمني ديما نعاود. انا juste اللي نتعب من المعاود، لكن العبد ما بقاش راهو في مخه. partagez le live يوصل ل 3000 ندخلوا في المواضيع نتاعنا. على شنو باش نحكي؟ توصلوا 3000 نقول لكم على شنو باش نحكي، نقول لكم موضوع باش نحكي فيه الليلة. يا رب شنو الكذبة، يا رب شنو الموضوع، يا رب راني نحشي فيه، يا ربي راني انا عندي حتى موضوع في مخي، ما لازم نخترع موضوع باش ممكن يوصلوا 3000 نبدا نحكي طول. يا ربي يا ربي راك انت ما قلتنيش اطول من لسان، يا ربي يا ربي ما تخليهش بيا. هيك يوصل ل 3000 تو نحكي لكم موضوع، مازلتوا ما وصلتوش ل 3000، خلوني نفكر. علاش تعمل مخ رمضان وخيتي العبيد ترقد كان بعد واحد sinon يقعد تفرج على روحك غدوه. ولو اني انا نفكر باش نعود نحط ال live enregistré نتيليشارجيه نحطه على اليوتيوب وتتفرجوا فيه مسجل على اليوتيوب وهكاك تلقاوه، معناها ما نحيولكمش، اما كتولي تراوه على اليوتيوب ما عادش خليهوني على الانستغرام. نقصت 5 كيلو، مبروك لاختي. كي نوصلوا ل 3000 تنقول لكم شنو الموضوع، ولا نشوقكم باش توصلوا ل 3000. توصلوا ل 3000 تو تشوفوا الموضوع اللي باش نحكي لكم عليه تو تعرفوه. ينعم بوزينكم لا ينحيكم، والله نحبكم والله. يا اخي علاش كون عندي ندلل، خلينا نمرجكم شوية عيط وانتم تمرجوا فيا وتبكيو فيا بركة محسوب. اي هاكم وصلتوا لهاش هالمية هاي فوتوا وترجعوا تعاودوا تهبطوا، ما باش يكمل باش 3000 3000 3000 3000 3 رقم الحظ. قداش نحبك عايشك، حرام عليه ماكش باش توصل. بري بعاش بنتي ليك، انا وصلت حتى ل 10000 نوصل 3000 تو نوصل تو نوصل. شفتوها قالت لي مش باش توصل ل 3000. اي هذه ساعة طلعوها طحانه في النازلة باش نبداو واضحين، هذه تطلع طحانه في النازلة ما كانش ورب العزة اللي بجيبتو ال live مسكر دين امك ما نوصلش ل 3000. نرجع غدوه وجعت نسكر غدوه نرجع. في هيا عاد قلت فيش قلت وليد عمي حما. تدلل. احنا ياما مرجناك بالرجال ولا بالرجال. العبيد اللي تفهم يا خويا، ربي يكثر منك الناس. الموضوع هو نسقسوك وتجاوب، سقسوني ونجاوب. صح يا سيدي، برا هاي جبت لي الموضوع، يرحم الله والديك. حتى نوصلوا ل 3000، مازلنا، مازال عندنا 1000 عبد. جيبوا لنا بقى اكتايقيهولي بقى لهني، خلينا نموت صعيبي على الاخر بقى. انتم ظاهر فيكم مش تقعدوا تتشاطحوا. partagez le live يا جماعه، تنسيو كيفاش تواصلوا. partagez le live توصل 3000 فيسا فيسا. لا لا، ما نجيبش جازوزه حتى توصلوا 3000. نعرفكم زي تحبوا تتفرجوا في جازوزه. لا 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 لا، نستفزكم نبتزكم ولا كيفاه؟ الابتزاز الالكتروني. لا والله حوالي سمارة، فما كسوف الشهر هذا تحكي لنا عليه. والله شيء اللي متبعتهم الحكاية هذوما الجملة ال période. اختك سمارة غارقة نعم في formation تشيع بالقراية. حلمي في ال live انت وريبيكا. والله لما نقول لها ن proposer عليها، نقول لها يا ريبيكا نعملوا live مع بعضنا. عبدو بوجنيح ترارا ترارا ما تولش، ما تطولش الغيبة. partagez le live s'il vous، اكتبوها انتم، عملوا برشا commentaire ات فيهم partagez le live، partagez le live، partagez le live. يا بنتي نصبحوا ونخدموا، ما تتفرجش فيه حاضر، تتفرج فيه مسجل live. المشكل ويني نور في بيتها. Samara, tu as un amour régulièrement, ça se voit clairement avec ta beauté. Hein? Racisme, ما شاء الله. شو قحبون في النازلة هذا، قال لي tu fais l'amour régulièrement. جايب عرفتك كف وكعبة حلوة، فهمت؟ وكأنه تو حتى كان جاي واحدة معناها، حتى جينيفير لوبيز حتى كان يسألها سؤال هذا تبزق له على وجهه معناها. أما كوا جايبها هو قحبون في النازلة مثقف، فهمت؟ شبيك le sexe c'est normal، pourquoi انت معقدة، فهمت؟ chez nous là-bas، فهمت؟ قال لك سمارة tu fais le sexe régulièrement hein, parce que ça se voit hein. Ton visage ça se voit. معناتها يحب تو باش نجاوب يعني بصراحة، يعني mais c'est pas normal تسمى وقحة بصراحة. دخلت في عش امي ça y est، لا حول الله ربي سيدي. هكاكا صحيت. Partagez le live، اكتبوا في les commentaires partagez le live. ستر كتب لكم ال commentaire épinglé. والله جعبق جعب الدين جعبق. تو نكتبها لكم وانتم اقعدوا اكتبوا فيها. هاي جماعة يزيوم البخل، طاروا بينا جماعة الانستغرام التيك توك، يزيوم البخل. عبيد غادي تبعث وتدعم وتعمل تبعث في 100,000 دعم، وانتم juste باش partager وما تحبوش. ضربتوا النوم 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 لينا ومشيتين حالكم الانستغرام. شجعوا العبيد، العبيد ما تلقاش plateforme في تشجيع تغادر. شجعوا العبيد وشجعوا بعضكم، تنجم تجي غدوه تدخل في ال plateforme هذيك. على اساس انا كان في بالي معناها قبل باش نولي انستغرام، في باليش. Partagez le live يرحم الله والديكم. هاكا طلع، هاكا طلع، شفتوا؟ هاكا طلع. يعطيكم الصحة كلكم على كلمة واحدة، partagez le live، partagez le live، partagez le live. هكاكا commentaire ات الكل هكاكا، معناتها تو اللي يدخل يبدا partager، ما خاطر ما يفهمش يقول شو ما نحكي partager. ترارا ترارارا. باش تقعدوا عندكم مشكلة مع 100 و200، عندكم مشكلة في 100 و200 ده ما نجمتوش تخرجوا منهم، صعبوا عليكم. رحمة الله، رحمك الله والدينا والديك بالأعمال الصالحة. أنا كان نحي الصنعة هذه، هاي اللي ريشت لي شعري، نبدا نعمل له هكذا. الصنعة ولات لي عندي في الكورونا، ما كانتش عندي في ال confinement. شديت شعري هكا هكا هكا، نسل فيه كله في القاع كله شعري، ما بيه حتى شيء، لا طايح لحد شيء. بدكا نعمل له نجبد فيه هكا ونسل فيه هكا ونطيش في القاع عليه ما نعرفش. No lights. انا خالطه برشا شنوات الخمج والعفط والكحطه اللي فيهم. هاي الباهي والخايب في كل بلاصه. المحلة ادعي لي دعوه من قلبك، ربي يعطيك ما تتمنى. برجولية صدرك يعشق. هاي مش اللي كنتي معناتها. ترى خلينا نشوف التصوير. لا، جملة مش اللي كنتي. ليه ها جملة؟ ليه ليه ليه؟ ها Tu n'as même pas le droit باش تكحل عليا، تكحل عليا بركة ماذا بيا نقصهم بزيزلي. ليه ليه؟ ها مش الامثلة كنتي. d'ailleurs انت راهو ترى فيهم اكبر برشا، خاطر ليتك قعر دبوزه، يمكن هذاك علاش دايخ في امرك. ليه مش اللي كنتي يا وخاي. لازمكم تشوفوا لي قالها لي ال commentaire. Non non، beau صلعي مرايات مريول col montant veste posée تصلح لبرشا. مش هنا. ها الزبطة مش نعاود نكفشهم انا تو، مادام هو ولا كحلة. أوف. سمارة les réponses toujours dispo. يا ودي مش toujours dispo، انا ما خف فما حاجات تستفزك، عرفت كيفاش؟ باش نبدا نحكي ما نقعدش تو يطلع وحده 3000. رجع عليا، والله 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 نحبك. عايشك يا غالي، ربي يفضلك، عايشك. live طلع عمره 9999. ماهيش حكاية عمر، non ça me regarde pas. العمر كي يبدا اصغر يقلقني، ما يبدا اكبر لا. كي يبدا اكبر ما dans un certain physique معناتها، فهمت؟ نجم يكون كبير و très beau، ça me dérange pas، بالعكس ça me fait plaisir. mais ما فماش برشا كيكا الحقيقة معناها في تونس. كبير لازم كرش، لازم عفط، لازم در شنو، لازم style vestimentaire خرا، لازم ترمى مطبقة مع الظهر، لازم فما physique معين لك اللي يكبر. ما فهمتش عليه الزب. انا عندي صحابي في ليش 40 داخلين في 50 سنة بدونيتهم تهبل رجال، اما مش معرسينا عزيبة معرسينا. عنديش كانش كعبتين مسكلين déjà نساهم مش حاسبينهم جنب، عايشين في بلاد الترالة اللي خليها على ربي. I love you، we love you so much، thank you. عايش الزينة ذي ريتك في التيك توك، ريتك في الانستغرام، انت يا طفل تلاحقني من كل صوب ونح. الحقيقة تاع ربي، شكال بغيت انت؟ اش تبغي؟ سمورة حل واحد ما بحبش يدلل. ما بحبش سمورة حل واحد ما يحبش يدلل. عادي عليه ما تبدلوش هو عليه تلوش في حل معاه بربي عليه بجاه ربي. لا لا يا ربي، هاي راهم ماهمش logique ويقولوا عليا انا ما بخاف. توا واحد قاعد مع راجل، لا هو راجل لا هو بو لا هو امو، معناتها مش باش ينحي خشمه من فوق من وجهه après tout ويلوج عليه، يحب يبدلو يردو يدلل، يدي عليه ما تبدلوش وتمشي تشوف واحد يدلل. حاضر مش اسهل بربي، مش اسهل، مش c'est plus facile، c'est plus pratique. نا نتصورك عليه تقعد هو ما يدللش عليه. انت يا اخي امك كي جابتك سميتك صمامه يا اخي، معناتها انت باليمين المزبس مقررة انك انت تخدم معذبة نفسك. واحدة تمشي لواحد اعمى تقول له شبيك ما تغز اعمى، شبيك ما اعمى صاحبتي اعمى بطاطا ما نتكلمش. تحب نحكي لك نقطة بطاطا ما تتكلمش؟ tu fais exactement ça. ثم مراة تخون في راجل، فهمت؟ الراجل مشى يخدم، دخلت صاحبها، هي قاعدة مع صاحبها الاولاني، يدق الباب، قالت له هو راجلي، حشيته تحت السقيفه. طلع صاحبها الثاني، قعدت هي وياه، دق الباب، قالت له عليا واحد ما نعرفش انا je sais pas quoi عزيم عليه، حطيته في شكاره الاولاني بتاع قمح، الثاني كيف كيف حطيته في شكاره تاع قمح، حطيته تحت بحذا الاولاني، ضرب الباب الثالث مرة اخرى، مشيت حالة الباب تلقى صاحبها الثالث، حطيته في شكاره نتاع قمح، رصته بحذا الثاني، ولاو ثلاثة رجال قاعد في رصايص نتاع قمح هكاك. ودق رجلها، دق رجلها، حلت الباب، قالت له عسلامة سي حسن، je dis n'importe quoi. قال لها مرحبا شنو ما يضرب؟ قالت له شوية قضية يجيبوها راهو داركم من البلاد. ضرب الشكاره الاولى، قال اذا شنو؟ قالت له هاكا زوز ثلاثة سريدك هاك اللي في وسط الشكاره، هو عطاه مشطه اثنين، وهو قال له كوكو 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 سايب. وجا الثاني قال لها شنو هذا؟ قالت له كل شيء برشني حاجة هكا، تي je dis n'importe quoi، برشي ما يدخلش في شكاره، تعبير مجازي. اي هو ضربك هاك الشكاره وبدا مع سايبو. جا الثالث قال له هذا شنو هذا؟ قالت له هاكا يمكن شي عتيدك بطاطا معناتها. بدا يضرب بالمشطه، يضرب بالمشطه، يضرب بالمشطه. الزحيلي في الوسط نطق، قالوا بطاطا ما نتكلمش. صاحبي شبيك تضرب بطاطا؟ فيش تستنى من البطاطا تتكلم؟ انت قاعدة تعمل هكاكا، بطاطا ما يتكلمش صاحبتي، عليه تحب تنطقوا؟ هو ما يدللش، برا باش يشوف واحد يدلل. علاش تقعد هو لازم يدلك؟ عليه مش عليه. راهو ربي كي خلقك ليه حكمه، انه ما خلقكش عندك قالب نتاع راجل واحد، قالب ربي خلقك فيه نتاع تمشي مع الرجال الكل. معناتها انت tu peux passer avec toutes les hommes، فهمت؟ tous les hommes ولا شنو؟ معناتها تنجم تعرف راجل وتاخذ راجل واثنين وثلاثه. عليه انت تقول بروحك؟ عليه جبت روحك وصنعت له قالب؟ عليه ما ربي ما صنعلكش قالب؟ ايش بيك؟ ما نفهمش علاش تضيعوا في اعماركم وشبيبكم. خي واحد ما يدللش. تو واحد باش يتغاضى على الديفوات بالطبيعه، مش في 24 ساعة انت ما غمستنيش كمشي على روحك. ليه؟ ما ثم حاجات primordiales في طبيعتك. انت مثلا تحب الراجل يدلل، primordial الحكاية عندك. عليه في عوض ما تلوج على حد اخر تقعد، شنو الخريه اللي من هنا؟ لصق. عليه تقعد انت هو لازم يدلك؟ مش لازم تدلك على الداخل. سمرة يا اخي، الحب اللي نراوه في المسلسلات يا اخي موجود في الدنيا بالحق؟ فما عباد حبهم حقيقي لهاك الدرجه؟ انا عمري ما كنت في relation، sinon محليك. bien sûr فما اكيد. قديش عمرك؟ قديش عمرك؟ 35. سمورة، ما نجمتش نحي من مخي فكرة اللي ما فماش ما خير منه، خاطر عشت معاها الحب الاول وكان ديما يعامل فيا بالباهي لكن بعدنا. ما تنحيش من مخك قاعد. والله علاش نحي من مخك؟ ما نجمتش. انت مش ما نجمتش، انت ما تحبش. فماش حاجة ما تنجميش، انت ما تحبش وكاو. معناتها نهار اللي تحب وتقرر بالحق اللي هو ما عاتش معاك، تو تلقى ما خير منه. معناتها عليه ماشي في بالك اللي انت، خاطر تعرف شو ماشي في بالك انت تونا، معناتها توجعك خاطر كان باهي معاك. عبد يحزن على العبد الباهي، يتاسف الحقيقه. هي ما راهو فما كيفه وخير منه، juste امن بالطريقة ذيك وتو هو بالفكرة ذيك تو تمشي تزيد. صاحبي سموره، نحب ناخذ رايك في حاجة مقلقتني. انا نحب شكون وفاميلته مش موافقين نعرسوا بحكم مش بنت بلادهم، وهو ما حاولش يقنعهم، وفي نفس الوقت رافض نبعدوا. وانت قاعده، فهمت ولا، حاله سقيك في الهواء. Scandale، parfum Scandale تاع Jean Paul Gaultier. انت في الحكاية كل parfum Scandale تاع Jean Paul Gaultier، تعرفك في scandale، bordel. معناه مراة هذا ساقيها en position هكا، معناتها position تاع رفع الرجلين. انت قاعدة كي parfum Scandale ديما فوق ال coiffeuse حاله ساقيك. فيق على وضعك. راك نقول لك حاله ساقيك مش فعليا تنجم ماكش في علاقة جنسية مع مخك، ينكحلك في مخك، هو حاله ساقين مخك. يا اخي راهو الشرف في اللوطه والفوق وفي partout. معناتها الحجاب حجاب الراس وليس حجاب العقل، فهمت؟ ما يكونش حجابك حجاب على عقلك صاحبتي، ويكون الشرف عندك نقبه. لا لا، هو قاعد ينكح لك في عمرك، شادد لك عمرك parfum Scandale ولا فان، فهمت شنو؟ انت قاعدة تنكحين. علاش تحبوا يبعد؟ هو لاقي parfum Scandale بليش غالي، راهي parfum Scandale، ما هو لاقيها بليش، عملت له ساقيها هكا 24 ساعه. عليه تحبوا يمشي؟ ما يمشيش حتى يقلق من الريحه، حتى يمشي هو مازال تعجبه Scandale. بري بري نيك عايش اختي، بري خراوات نتاع وذني ذوم. نحب نعرس بطفله امي ما تحبيش، نجم نحط تحت الامر الواقع؟ بالطبيعه، رامي خويا وما فيش لا عصيان والدين لا حتى ربي ما قالش، فهمت؟ عادي، معناتها ما تحب ما تصدقنيش. انا اسال شيخ نتاع دين، قول له حرام ولا تقول مش حرام. سمورة، خوذها وتطلع خايبة خير من اللي تقعد ماشي بالك طول عمرك اللي هما تحكموا فيك. خوذها وخل تطلع خايبة وتحمس. سمورة، في هيك العام عمرك 35؟ بالله وقتاش قلت لك في عمري 35؟ معناتها وقتاش؟ est-ce que انت ça se passe dans ta tête اللي انا عمري 35 وتحب تحطها في الامر الواقع؟ معناتها نجم نقول لك عمري 28. عندي صاحب في الحكايه، عندك انت معناتها مشكلة معايا من قلت لك عمري الحقيقي؟ انت juste ما تحبش تصدقوا خاطر ترى في بنتي كبيره. انت وبرشا عباد من الشعب التونسي شادين صحيح انا عمري 45. انا نتمنى نوصل لعمري 45 سنة ونبدا هكا في معناتها لاباس عليا، جميلة وكما تو ما شاء الله. ما مش سهلة العباد تصدق، نعرف، je comprends، اما قلتش انا قبل عمري 35. ça se passe dans ta tête، في مخك، تسمع فيها بوذنيك خاطر مخك مصدق، اما ما قلتش، ما خرجت من فم ولا c'est tout. صديقي، بالحق مانيش ايش 40 سنة خاطر بنتي طويلة وكبيره بالحق معناها، فهمت؟ انا بنتي مش نعمل لها معناها طويله، نقولها بنتي قصار باش الشعب يصدق انا صغيره. بنتي طويلة ومعناتها وفارعه وكله. وانت ما تحبش تصدق. حتى امي تقول لي كي نقول لهم بنتي راهي في الثلاثينات، يقولوا لي ليه في الاربعينات. كان تراني في الدنيا تعطيني عشرينات، تصدقني كي تراني مني ليك. Sinon انا راني je préfère نقعد ديما صغيره، حتى كان عمري 45 سنه، مش باش نجي نقول لك، مستحيل. انا مع 37 ما عادش نزيد، باش نقعد ديما نقول لكم 37. هكا قمروه العمر، شفتوا 37، ديما نقول لكم 37، كا ديما 37، قد ما خلا ماني عايشه بعد 37 37، فهمت ولا؟ سمورة يا اخي صوم الكلام، نبقى للمغرب. صوم الكلام كيما تحب انت وكاو، لكن هاكا انت زيد اسال عليه الموضوع وتثبت منه. سمورة قد ما كان يقول لي نحبك ومستحيل ناخذ واحدة بلاصتك، كي بعدنا في ليلة ونهار بدلني، رغم انا ببلوكيتو هو ليه. ما على خاطر هو ما كانش يكذب عليك، راهو كي قالوا لك الكلام. انتم ما تعرفوا مشكلتهم هذيك في عص امك يا حاشا اسمك وكا. Bref، شفت انتم شنو المشكلة اللي عندكم؟ Parfois انكم انتم مش في بالكم كان يكذب عليكم. ما كانش يكذب عليك صاحبتي، ما توجعش قلبك. هو بالحق قال ما عادش علاش يكذب عليك. بالحق هو وقت اللي معاك ما عمره ما كان يتصور روحه مع امراة اخرى غيرك، كيما انا كي كنت مع شكون وشكون ما عمري كنت تصور روحي مع غيره، هاني وليت مع غيره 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 غيره. فهمت شنو المشكله؟ اللي انتم تكذبوا لما تقولي يكذب، ما هوش يكذب عليك. الحياة تتغير، الظروف تتغير، فهو يتغير، فهمت؟ كيفك انت كيف هو، لو واحد فيكم ناوي على الخيانة والنية كانت طيبه، تبقين الظروف صاحبتي تبدلت. وقت اللي عرفك كان عنده مخ وعقلية وظروف، بعد اكل وقت هذاك الكل ولات ثم ظروف تبدلت وعقليه، فهو نجم، mais كان dans le temps في وقتها ما كانش يتصور روحه ينجم، فهمت؟ وتوا طلع ينجم. هو وقت اللي قالها لك في باله ما ينجمش، لكن هاو طلع ينجم. نجمي انت زاده تراه او راهو ما فماش امر من احساس الغيره. انت توا حتى كان عينك بيه واحد تولي عينك بيه الف، خاطر مشي مع امراة اخرى. راه والله يا راس اختي ضيع في عمرك وشبابك وكاو. ما عندي ما نقول اكثر من هكا، فهمت؟ شكون هذا؟ اسماعيل شايب عايب. اجا اسماعيل، والله لما نطلع بيك ال live يا اسماعيل يا طحا. ايش اجا اسماعيل، انا ما كانش عندي النية هذه، وراس امك وراس امك اللي جابتك. اسماعيل، العمر 92 سنة، المهنة كحالجي، القدرة لا شيء، الوضع الجنسي صفر، العقلية صفر، العائلة صفر، الأفعال الجنسية إصبع، القدرة الجنسية تحت الصفر، ويتكلم عن كبر الصدر وكبر الأعضاء التناسلية، وهو يملك أصغر عضو تناسلي على وجه الأرض. وصلت الفكرة اسماعيل؟ انت تو تنجمني في العمر هذاك باش تحكي هكا؟ أه؟ ولا الحديث والفعل يجيبوا ربي. برا نيك عشو بابا، برا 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 برا، اسرع اسرع، اجري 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 برا، شوف مرا عزوزة قرص فيها واقعد برا برا، شوف واحدة مسكينة ما عادش فيها اقعد تقرص فيها وتقرص فيك، وسكر فمك وتغطى مليح وارقد. قالوا مش صدرك طبيعي ولا؟ على اساس انا صدري كان ما جاش طبيعي انت تتنجمني يعني. ياسر انت بوها ناحلي، لو كان ما جاش live نقول لك كلام، نقول لك كلام نكمل اصلا نحيهولك جملة واحدة جم. حتى قبل كنت تشرب كعبه اثنين فيجرا هكا تعملش حتى دقيقتين، توا جم ما تخلطش جم في حياتك الجنسية كمل، حتى خيالك الجنسي نختصبهولك يعني. هكا نولي الرفيق تولي تستخيل في دجاجه مرتك، كل ما ترى دجاجه تبدا تجي وراك المابو صردوق. كان الفم الحارك البارك كلام ساهل ما عظام غصب عليا جازوز. انا خاطر عمره 99 سنة اصلع من هنا وعنده شعره ابيض خارجه كيما فرانكشتاين، لابس costume cravate خانق بها روحه، ويحكي على الامور الهذية الجنسية والبلاده والكيكه نتاعو، ويكحل على بنتي قد بنت بنتك، انا مش بنتك، مغتصب بالاطفال. يعجبكش يغزلني على الاخر زاد راجل كبير، فهمت ليه؟ في عوضك راك توا قاع التراويح، انت توا روحت انت شبيك في الدار بر مش صلي التراويح، تراويح triple انت تعملهم، يوفي وتعاودهم من الاول وجديد، يوفي وتعاودهم من الاول وجديد، يوفي وتعاودهم من الاول وجديد، لين تموت وانت تصلي في التراويح، لين هكاك تكب على السجادة تقعد فهم صفافيك. فهمتش يعني؟ مازال يلوج على الصدر الطبيعي والمزيف. خلطت انت على العنبه حتى تلوج على قراص خريان تاع ثعلب. ما شفتوهوش انتم اسماعيل، مش اسمه اسماعيل معناها امه غلطت غلطة حياتها، جابت طفل حطمته وسميته اسماعيل وهو عمره 30 سنه. لا، هو اسماعيل au vrai sens du mot نتاع 73 حاجة هكا. ربي كبرنا في طاعته، وما الحقيقة واحد عليه يتعلط على حاجة ما يقدرش عليها. كان جات مراة كبيرة في عمرك قالت هكاك لطفل صغير راكم قلتوا عليه عزوزه قا، وانت تو شايب شنو؟ هي عزوزه قا وفهمنيها، انت شايب شنو؟ ولا حليل على رجال وحرام على النساء؟ C'est pas vrai. اللي عنده واحد كبت جنسي عنده مراة ولا راجل، ما فيهاش جنسية، حكاية جنس ولا شنو. شفتوا هكا وذاك هو، والله نحكي معك والله هكاكا، والله مش نكذب عليكم، هكا واحد نحب به. وين ما تكلموا يقول لي خدمة وماك تعرف، يحشي فيه يكذب، ما عادش حاجته بيك برشا في حديقة من غير ما كم نقرا commentaire كي يكذب. انا شفته ما يبيش تركز معاه، ابعثه في باليش تركز معاه، ليه حبيت نطلع بيه ال live وكا، وقلت له يجي اسماعيل نطلع بيك ال live. اسماعيل ضربوا الشيح، الحاجة ممكن ماتت يا اخي، هو عنده حتى باش يضربوا الشيح، خياله هو اللي مبرطع وكا. ما عادش تدخل للسيتات هذيك يا ولدي، يهديك لقلبك نهار يقف الهم متعود. اعمل sport madame وال diet، انا هي شيرني ايه ها قصبة الريح تمشي وتطيح، يجي لهنا. مش عليه، سامحني شيرني، سامحني والله سامحني، ماني انا توش بديت عاد ما عادش سامحني. سمارة بربي جاوبني بالحق، اللي يهدر برشا على السكس ويقول لك نعمل لك وندير لك ما يعمل شيء في الصح. عرفتي الاجابة، الصح ما كان والو، الفم الحارك والعص البارك، فهمتي كيفاش؟ يكذب يكذب ينعت الله عليه. كذوب غير الكذوب، غير الكذوب، اللسان ما كانش عنده عظم، معناها اللسان سالي يتكلم شو مثلا تحكي للصبيح اعمل 4 بومبيات، انا تو قول لي قوم سماره اعمل انا بومبيات، اعمل 4 بدوات ورا بعضهم تشوفني كيف نلهث بكلي. اما الكلام اللسان ما عندوش عظم، سهل الحديث. اسماعيل قحمون كبير، يكذب يا بنتي، راجل كبير يا بنتي، ينحيولو في فلوسه البنات الصغار. يقرص يقرص اسماعيل قراص. اسماعيل قراص، اسماعيل كوبونغ. سمارة نحب نخدم، من نخدم ما نتفاهمش مع الطبيب اللي حاكم الكابيني. انا طبيبة اسنان، ما نحبش الرخص والان قاعدة في الدار ما نعمل شيء، فديت قولي لي الحل. بالله باش نقول لكم حاجة، بربي باش نفسر لكم حاجة مهمة ياسر، ما نعرفش كيفاش باش تاخذوها، peut-être كلامي يغششكم، اما هذاك الواقع، قال لي غششكم مش مشكل. بربي الانسان اللي مازال ما وصلش لمستوى معين من الخبرة او مستوى مادي معين او مستوى عملي، معناتها في خبره في العمل معين، بربي يتحمل مثالش شوية. العروفات تحبوا من كرشتم ماتكم من القراية طول توليوا مديرين، الناس كل تحب تولي مديرين وتحكم وتتحكم، نحيها كوهم يحترمني ويحترم، ما فماش الوضع هذاك. تعيش هكاكا حتى تكسب خبره، تكسب كليونات، تدخل فلوس، بعد حل cabinet وحدك شايف كيما تحب. اما دامك انت تو ما تستطيعش تخدم تحت العباد، لازمك تتحمل عقليات الناس الكل، ثم المتربي، ثم اللي مش متربي، ثم كذا ثم كذا. لو كان كل مرة تخدم عند حد وتقول هذا كحر لي، هذا كش عليا، هذا اضطر عليا، هذا واحد، تقعد طول عمرك طبيبه بدون خبره. معناتها اخي طبيبه OK لازمك تمارس باش تكون عندك خبره. وحق ربي نتفرد كي نشوفك تعطيني طاقة ايجابية ونرتاح. صح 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 وخيتي صح. يا خوخ، يا عرموط، يا عنب، يا تين، يا ترنش، يا رمان، يا دندقان، انت تحملت شنو؟ انا اللي تحملت، bien sûr تحملنا كل شيء في الحياة. سمورة يفضحك نصايح كيفاش. يفضلك. نصايح كيفاش واحد ينجم يقسم ميزانيته ومصروفه باش يعيش في تونس؟ انا نعيش مع دارنا ونخدم، اما حاسه روحي ماني واصله لشيء وما فماش وفرة في حياتي. اي، الوفرة مش بتقسيم المال. الوفره، شوف المشكلة وين، شنو اللي عندك مسكر تدفق المال. سماره قال لي عنده، وش قال لك؟ قال لي عنده مشاكل وقعدنا مده ما حكيناش وما كلمنيش وما يبعثليش مساجات، وتو قال لي نتقابلوا ونحكي، وقلت له عنا ضيوف، قال لي براحتك، مع العلم اني نحبه، الله غالب. مانيش باش نجاوبك من ظاهر الكتاب من عنوانه. حكينا على، لا، نحكيش على براج. وينو جازوزة؟ هاكا مشي يركش في الصالة يتفرج في فيلم يظهر لي، وانا هاني معاكم. جازوزة كي نبدا نتكلم ولا حاجة ما يحبش، يحب يتلهي بيه هو كي يبدا قاعد بحذايا. سمورة الأمورة، عايشك سمورة. كي يتغشش ويقول لك كلام يوجعك، اما انت تعرف اللي هو يحبك، اش تعمل؟ طبيعته كيكا، طبيعته واقفة، معناه يا تحمل يا تقعد تحكي معاه ثمش ما يهديه ربي وكا وش نعمل، ولا تبعد على روحك، معناتها خاطر ثماني ما ينجمش يقعد. هذيك هو طبيعته كيكا، معناه مشوم، يقول لك كلام الخايب كي يتغشش، باش تعمل ترى؟ وسع بالك. خرجت مع واحدة مريضة بالغاز تبص ياسر، يا اخي شو عملت لها؟ رامي انت مرة تقول ناخذ مراة بالصفة على دارهم، ولا مرة تقول لي خرجت مع واحدة تبص، كل مرة تحكي في حكاية. اثبت نفسك. انا والموضوع تحب تسأل عليه بالضبط. انا عشت علاقة خايبة برشا وتوا نحب حد اخر، وساعات نقول نهرب خير. Normal، perturbation، تحب تهرب هرب صاحبتي، مش مشكل، عادي. حطوا في يمك صديقي، كي هو هكاك حطوا في يمك هكا بحذاك، دكوا فيها. طلع اسماعيل guest. اسماعيل برجولية تطلع معنا guest، والله لا نقول لك حتى كلمه، نسحب الكلام اللي قلته الكل، وحتى كان تطلع تحب تسبني تفرغ قلبك، ما عنديش، ما كاين والو، ما كاينش مشكل، عادي، juste نخرجك على خاطر السينيالوليش ال live كاو كي يبدا فيه برشا سر. Sinon يا اسماعيل والله مرحبا بيك، تحب تخرج تفرج، تحب تطلع تفضل ولا شنو؟ والله نطلع انا معايا، اقسم بالله حال تو اسماعيل نعمل بيه ال buzz، والله غير نعمل بيه ال buzz، والله والله والله. يا ترنج يا رمان يا عسل يا تين يا ترنج يا رمان يا بردقان. سمور، انا هو افضل وقت المراة المطلقة تعاود فيه حياتها، وقت اللي تحس روحها مستعدة باش تعاود حياتها، خاطر بالوقت هو مع شكون؟ محمد الجندوبي مع شكون؟ لا يا محمد جندوبي صغير انت، يا كي تجي تعمل pipi تغسل روحك، ناري على وليدي، حتى تطلع لك اللحية بربي باش تحكي على الامور هذيك. انت ولدي، عايش ولدي، يزي يزي، عايش ولدي، يزي يزي يزي. اللي نتعرف عليه يطلع مخه في نصه، عادي عادي عادي. Live يطلع flèche، والله كان يطلع معايا اسماعيل تو بعث لي message على ال privé: مرخصك عم اسماعيل. يا ما نصدقش، اجا اسماعيل، اجا بابا، اجا اطلع معانا، ايش اجا بابا، ناري على بابا، ايش اجا، ايش ايش ايش. جاوبني سمورة، رايك يعني لي وعايشك. تفضل. على شنو بربي؟ شنو قال لها خرجت انا؟ ها اسماعيل قال لك نعرفك فلوس في دبي، نغرقك فلوس في دبي. عنده عص اسماعيل، لا عنده لا من فوق لا من اللوطه، كان جاب كدس بالفلوس راهو مش لهنا، لو رجع للطفل صغير. اسماعيل الفقر والفرعنه وقلة الحال وقلة القدرة الجنسية والمالية والعقليه، كلش ناقص عند اسماعيل. اسماعيل هاو يرعى. سمرة نجم نبعث لك شعر؟ ليه اختي، ما نركبش des extensions. سمورة قعدنا مع بعض 5 سنين وراني ما نقبلش les cadeaux، انا نعمل des collaborations payées، ما نحبش كادوات. انا كان نحل بيبي الكادوات تو ما عادش نعرف كيفاش ندخل من الدار، حلو علب حكوك حوايج صبابط، ما نحبش. انا عندي وين نحط دبش. انا مراه نخدم نعطيك باور، اعطيني مقابل اجر الخدمة نتاعي. انت كي باش تخدم معايا باش تدخل برشا فلوس، اعطيني منهم النسبة اللي نتاعي انا وخذ الباقي كل لك انت. ما فماش علاش باش تبعث لي واحدة تقول لي نبعث لك شعر، تقول لي نبعث لك بارفان. يا وليدي يلعبوا البعيد يا اخي، نقحاف انا من اول اللي ما عملتيش نعملها تو. الجمهور يطالب اسماعيل في ال live. يا اسماعيل اطلع وما تحلش الكاميرا، باهيش هك. هاي سيدي هاك عمل faux profil. لا كانش ال profil هذاك وليد عم، خاطر تو يطلع لنا 7000 اسماعيل، تو نقول لك انا اسماعيل، اسماعيل نجم السهرة. سمورة احكي معانا بالمصري ازاي؟ يعني ازاي يتكلم بالمصري؟ يعني كده نتكلم كده مع بعض، ماشي، مفيش مشاكل. اعمل collaboration مع اسماعيل، وماله، في ايه لو اسماعيل يدفع لي فلوس عشان اعمل معاه collaboration واقنع البنات انه الرجالة الكبار المرضى النفسيين يستاهلوا انه الواحد يطلع معاهم ويشيل القهر اللي هم عايشين فيه، ياخد فلوسهم، يمرمطهم، يمسح بيهم البلاط كده، يعني حاجات من دي كتير. انا حواليا كتير ترى، اوعى اوعى تغير ترى. والله يا اسماعيل انت نجم السهرة. عجوز عجوز بس رياضي، من فوق عجوز تحت رياضي. أح يا اسماعيل، أح. جبت روحك يا وخي. سقية رقدت كان انا في العمر ذي وما عنديش قدرة باش نلوي ساقي هكا أكثر من ساعة. أنت في العمر ذاك قل لي بربي حوالك من غادي الضفة الغربية. Live نار. ليه ما يطلعش اسماعيل؟ يخاف. سيو حرام عليكم، ناوي يغنيك. الشر والأشرار. والله اسماعيل تعرف نجم السهرة تو. اسماعيل بالمحارم. وعليا اسماعيل ناس مليح. يز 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 سايب اسماعيل لو جع العزوز. ليه؟ قال ما يحبش عزوز اسماعيل، تعرسش بامي. لا كيفاش ما يحبش اسماعيل؟ القدرة الجنيه. كمل احكي بالمصري. يقدر من جنيه ل1000 يدفع. ايوه ما فيش مشاكل. وماله لو يكون عجوز، يمكن يقدر يحل لك مشاكل حياتك، يديكي فلوس كتير، يتجوزك، مش عارفه بقى يجيب منك عيال باللاسلكي، تفضلي مع صاحبك وبرضه يتجوزك، تروحي مع صاحبك وبرضه يتجوزك، تصرفي على صاحبك وبرضه يتجوزك ويصرف عليكم، عادي مفيش مشاكل. المهم في ست صغيرة قاعدة جنبه، حلوة بقى مش حلوة، شرموطة مش شرموطة، ما يهمش ما يفرقش، أو ست وخلاص، يعيش على نفسها. جاتك نيلة يا عجوز يا خرا. Sugar daddy يا عم اسماعيل، sugar daddy عزية ما سهلوا ال sugar daddy. هو انا نقعد نضحك عليكم كي تقولوا sugar daddy. يا اخي هاك الملاليم اللي يعطيكم فيهم سميتوهم sugar daddy. هبتي راهي sugar daddy معناتها شيخ، ولا sugar daddy معناتها واحد شاري لك appartement في اللاك وما نعرفش انا، كرهبه ب 300 مليون وعامل لك compte bancaire على الاقل فيها 500 مليون، ذهوبات والدولشيات جابانيات والفنديات والسالورونات c'est ça sugar daddy. مش تمشي تصاحبي لي شايب يمد لك طرف مصروف يحشيهم لك هكا في sac تقولي لي sugar daddy. هاري قالت لك sugar daddy يا بنتي I love you. شفت شي يعطي فيها، ما حتى في التيك توك وصلوا لكم بفكر معناتها. شفت ما هو الماركيت والرولكسيت يخر عليهم فوكس. فوكس يخر على الرولكس، فهمت؟ هذاك اسمه sugar daddy، sinon اسمه عطار الحومه اختي، راجل كبير اسمها تقشر له في وجهه، مش sugar daddy، نقشر له في وجهه اسمها. اسمك تقشري في الوجوه هكاكا، ما اسمكش عندك sugar daddy، يحصلك الشرف. Sugar daddy ما سهلو بنت امها ما تطيحوش. انت هكا عندك عم حسن تقشري له في وجهه، اسمك تكسري في الوجوه، اسمك تدوري وتعكلي، اسمك تصرفي في امورك، ما اسمكش عندك sugar daddy. I'm so sorry. يسخايلو شي بيجيب في يده كيلو سكر sugar daddy باكو حليب. يا كيك sugar daddy. يا sugar daddy. كما مرة قاعدة مع صاحبتي، جات فرخة صغيرة عمرها يمكن 22 ans 23 ans، elle ne dépasse pas les 23 ans، ما توصلهمش ل 25 ans، impossible، صغيرة بكل ظاهرة، حتى مال العينين نتاعها مازال سايح. صغرونا صغرونا تحكي على صاحبها، نسمع فيها نبغوا نغسلوا طفل صاحبها في عمرها اكبر شوي. من بعد بديت نفهم اللي هو sugar daddy، قلت tiens الزح ناري على بنيتي من طلعتها كبوها وشموا وردتها شموها هكاكا وهبطت ال sugar daddy. يلزمك تشوفي اسماعيل الحطاب. اختي الكرش لهنا. شبه الاسماعيل هو تنجم تقول، mais bon juste اسماعيل لابس costume والاخر لابس normal. معناه هاك الكرهبه ريحتها بالدجاج، يظهر لي دجاج. هاك التليفون بالسلكي ولا شنو. قلت بكشي جلبي ذي، بكشي فلاح، وين نعرف انا بكشي sugar daddy ما فلاح. اختي طلع راجل زوالي يعطي فيها فيلم سيريف، تبص على العبيد من بكري، قاعدة تبص وهو جاي فاجئها، حرقها فك القاعدة والقاعدة ززوات كلها. وهي انا مت، قلت لها هز هزك واحسب روحك باش للتواليت وقطع من غادي الغادي لا يعملوا لك قاعدة. والله العظيم قلت لها بري عايش بنتي، بري بري، حتى كي ضربتي باب جهنم ضربتي بمقداف فالص، وبر بري ناري على صغرك وكهو، بر بر. تو هذيك كان نقول لها اجا اخدم معايا خلصك مليون، تقول لي انا ما نخدمش. نقول لها اجا اخدم معايا حتى نخلصك، نعمل لك شهرية وتربح expérience وتنجم في يوم من الايام تولي حاجه. تو تقول لي ليه، انا عندي راجل يصرف عليا وعندي شو، تقول لاصحابها انا عندي sugar daddy. انا حواليا كتير، قداش تبص برشا بص وقلة فرص. والله هذيك اللي صايرة، 80% يقول لك عندها sugar daddy، عندها عصها، عندها sugar daddy. تقول له يجي يخدم، تقول لك لا، يجي خو لا، ما تحبش تخدم، ما تحبش تقوم، ما تحبش تعمل، تحب تقعد راقده الموت 3 من الصغرى، البخل والتكركير والتوكل. وهو يجي، فهمت ولا، يشملها زهرة عمرها، صغرها، ياكلهولها، ياكل راسها ان شاء الله وكها، ويمشي يشيلها شوية حوايج من زغا، خلص لها الكري، شيلها 4 دبابز بارفان زغا كها، فهمت، شوية accessoires، plaqué or، تي شركة ولا فرد ذهب باي خرجت فيه، ما حسبتلوش بيعهم، ما يجيبوليش حتى مليون. وشنو الاخر؟ ياك ها يقعد يقرص فيه القراص، اسماعيل القراص. هذاك هو الرخص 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 والبخص. اختي الفا عايشك البخص، انا نجي في عنابه نخدم معاك. مرحبا باختي، مرحبا باختي. بنات تونس اكثريتهم الترم وقلة الخدم، يحبوا الفلوس البارده. فما حتى فلوس تجيب البارد، كل فلوس عندها مقابل. اللي ما يعطيش مقابل جهد يعطي حاجات اغلب برشا. هو يمشي في باله اللي هو ما حقر بدنه، ما هي ما ثمنش بدنها، ما ثمنش النفس نتاعها، ما ثمنش جسمها، ما عندوش قدسية عندها. مانيش نحكي على الحلال والحرام، ما دخلتش في الكازير، نحكي على قدسية الجسد. ما عندها هي بدنها يسوى كيكة اللي عطاهولها. تربط البدن نتاعها بالفقر، وقت اللي الفقر حاجة نجمو نخرجوا منها من غير ما نعطيو بدننا. لكن هي تفرج ياسر، متاثره، فهمت، بالسيكان الفندي المذرحين اللي وريكم فيه في التيك توكات والانستغرام، هاو كان عندهم السيكان هذيك، فهمت. واللي عندها ساكا كيكة تفايس عليكم، على الاقل لازم عندها 10 سيكان هكاك باش تسميها كرزه. انا sinon هكا تشق ما تلحق باش دبرت sac، تقعد 24 ساعة هكا تمشي في الشارع. العبيد ال sac تحطوا لهنا، تحطوا لهنا، lunettes تلبسوا في وجهه وهكا. هذه في صورة ما إذا ولو أنا نشك اللي عندها sac خير، تبص عليكم تمشي في بالكم اللي هو بالرسمي. ربي يهديك، ربي يهدي. شعاملة في النوم سمرة وقت رمضان تعبنا. الحقيقة أنا راقدة، تعبت في حياتي من النوم، وتعبت من قلة النوم، وتعبت من كثرة النوم. كل أنت تحكي عن الروحانيات والقرب من ربي وتحكي بالمنطق الخايب، كل مع بعضهم، مش قولك في ال mix. وانت باش تتفرج فيه وتبلع فمك، وحتى كان لعبتها جعبونة تو باش تخرج من ال compte هذايا ترجع ب compte اخر تتفرج فيه، tu n'as pas le choix. ثم نوعية متاع بنات ينطبق عليهم مثال هالسيدي بوتفاحة، اعطيني خدمة مرتاحة وكريلي في زماحة. هو المثال هذا صفات الرجل الأسد، ندري عليه يعني. سمورة فما طفل مضروب فيا ويغزر لي، أما ما يجيش يحكي زعما عليه بربي، تصرفاته الكل تدل على إعجابه. بكشي حاجة مشي لوندي احكي معاه في موضوع اخر، ما تقولوش اجي احكي معايا معناتها. حل معاه موضوع، عمل كيما الافلام noir et blanc، قدامه طايح الكتب. عامله اي حاجة صاحبتي. البدن ما يتباعش، راهو الرخص بالغالي بالحلال ولا بالحرام. هي تعطيني مخك انت تو يصلح ما غادي، فسر لهم بشوية بشوية par étapes باش يفهموك. تقول في الحلال والحرام يخاف. واش تصلح للداخلين على 20 سنة؟ واش تنصح؟ أنا ديما ننصح الإنسان اللي عمل 20 سنة يبدأ من وقت يفكر في الاستثمار، حتى في مشاريع صغيرة، حتى في أفكار صغيرة، حتى في حاجة تتعمل باليدي، في les formations. مانيش نحكي على القراية، اقرا على روحك، نحكي أعمل des formations في الصيف accélérées في أي صنعة تحبها يدك وتفكرني أنا 25 سنة تدعي لي بالرحمة. بنات، اعملوا الصناعات اليدويه، فيها برشا فلوس وتنحي برشا stress وحلوه برشا وجميلة جدا، والقرايه حاجة اخرى هذيك. واضح؟ اقرا على روحك في الشتاء، وفي الصيف اعمل formation و t'as encore le temps باش تمشي للبحر وباش تحوس وباش تصرف وباش تعملهم الكل. عندك مازال قدامك العمر الكل باش تعملهم الحاجات هذو، فهمت؟ اقراو des formations. راني اللي نعملوا لبنتي ننصحكم بيه، وربي شاهد على كلامي. نتمنى انكم انتم الكل في يوم من الايام تلقاو فرص اخرى غير الدراسه. اذا ما لقيتوش، الله ربي يعطيكم على قد تعبكم في القراية ويعطيكم خدمة كيما تحبوا انتم. وفي السيوه هاكم قريب، العلم نور، واللي قرا عنده ثواب كبير عند رب. انت تساهم باش تنوروا العباد والمجتمع اللي انت عايش فيه وتنور مخك بنور مخك، معناه العلم نور. نعاود، وقت تلقى روحك عندك انت ما كملت قرايتك، تلقى روحك déjà عامل برشا فلوس باش تحل بيهم projet بعد تابع قرايتك، حتى اذا ما عادش تحب تعمل الصنعة هذيك. والله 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 راكم تنجموا تعملوا برشا فلوس في هالبلاد هذه، وراهم تسمعوش كلام الاخرى. إيه، صعيبة ماهيش سهله، لكن العالم الكل تو ولا صعيب. تو محسوب الغربة هي السهله، كي تتغرب وتمشي تشوف الموت وتمشي تخدم خديم عند العباد در قداش من عام، وتحمل مراة عزوز تتكك فيك وتقرص فيك، بنية عمي، تحملي راجل شايب نهار طول هو يقرص فيك وحالتك حليله، بالعوام باش تاخذ الاقامه، تخدمي في تنظفي وتعملي هكي تتعبي. يا اخي مشيتي غاديك لقيتي انت قصر عشتي فيه، اتيا اهو انت في تونس كنت عايشه خير، فهمت شنو؟ juste غادي قبل مخك انك تعمل مجهود اضافي فنجحت، وفي بلادك ما قبلش مخك انك تعمل مجهود اضافي، ذاك علاه ما نجحتش فيها تونس. والله راهي لعبه مخ صغيرة قدنا هك. والله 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 هذا اللي نقول لكم فيه هو الصحيح، وربي شاهد على كلامي، نهار اخر نتحاسب عليه او نتجازى عليه في الدنيا وفي الاخر. راهو والله العظيم هي لعبه مخ. هوني قاعدين يقولوا لك راهو ما فماش فرص، ما فماش نمي، ما فماش، وكانه تونس فيهاش كرز، زكا كرز فيها تونس، ما فيهاش ما فيهاش ما فيهاش ما فيهاش ما فيهاش. فانت عقلك ما حبش يقبل انك تنجم تتطور في البلاد هذي، وحتى كان ثم مصاعب موجودة partout، هي الناس كل تجيها normal، انت تجيك برشا وتجيك ورا بعضها باش تزيد تاكد لك الفكرة هذيك اللي البلاد هذي صعيبه، على خاطر انت عقلك الباطن يجذب في الافكار هذيك، انت يمكن طاقتك هكاكا بالافكار اللي في مخك، فهمت؟ فتلقاها صعيبة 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 صعيبة، فما تنجحش. كي تمشي لبلاد القياوري قال الاخر، خاطر ربيوك على انه البرا الفرص خير، تولي تخدم في triple الخدمه، وقت في بلادك ما خدمتيش. تي المراة اللي جيت تتنظف لي الدار تدخل في 1.5 مليون في الشهر ولا قد ايه من الباب القصير. معناتها انا تجيني ثلاثة مرات في الجمعه، وانا نتمنى انها هي تجيني كل يوم ونعملها شهريه، لكن على خاطر هي ما تنجمش. قالت لي سمور برجوليه، انا ما نحبش ال salaire هذاك. قالت لي انا نحن ندخل في مليون ويش، انت مش تعطيهم لي في الشهر. بنيت عامي برا، قلت لها ربي ان شاء الله يسهل لك، لا يجعلني من قطاعة الارزاق، انا ما نجمش نعطيك 1.5 مليون في الشهر زيد، فهمت؟ دخل في 1.5 مليون واكثر وتخدم الطبيخه. والله العظيم مش نحكي لكم حكاية ونسكر ال live، هاني تو تفكرتها لها عبره. والله قداش نحب نوصلكم مش ال positive vibes، positive vibes هذيك حاجة لازم تكون عندكم. قداش نحب نوصلكم الصورة الصحيحة لبرشا حاجات انا نعيش فيهم، مش نقرا فيهم في الكتب راني، ولا نمشي نقرا فيديوهات تيك توك نحفظهم ونجي نعاودهم لكم، لان انا مراة معبيه بالمعلومات هكا رزينه بعدها. فكي نقول لك حاجة نقنعك بها لاني انا نحسها خارجه من قلبي مش من شفايفي. وصلت لك بشفايفي، ما هي طاقتها من قلبي. شوف يا اختي الغاليه، انا والله العظيم dernièrement مشيت نشري في ملاوي من عند مرأة. دخلت نلقاها مرأة عايشة في دار متواضعة برشا، سعيدة جدا. دخلت ضربتني سيف الطاقة، قلت لها مان تعمل عليه مزية، عمل لي قيمة، نحب نقعد بحذاك. تعرف صفوة القوم على مرأة positive، من العبيد تعرفهم طلعت معناها، ومعايشة ولادها الزوز، والدار اللي عايشة فيها معناتها كاريتها، وسعيدة وعندها مشاريع. وقالت لي انا نخمم باش نولي نعمل حلالم وتابل عربي وكل. قلت لها هي راهو تنجم تولي طيب وتبيع les restaurants، وطبعا عندي راجعه ليك اخرى نعطيك برشا افكار، وانا راني نجم حتى نعاونك. والمراة سعيدة جدا ومتفائله خير، عمرها في ال50 سنه، مش مراة صغيرة معناتها، فهمت؟ وقالت لي انا راني ما كنتش ليه هي كنت نجم نعمل برشا حاجات في الدنيا. قالت لي خاطر عندي زوج صغار، وانا الحقيقة قالت لي انا نتسبب بالصغار باقي، راني كنت نجم عندها، خاطر طفل عنده التوحد، peut-être صعبت عليها. كي رحنا نحكيو على الخدمه، واحد قالت لي ما فماش واحد ما عندوش فلوس. قالت لي اختي ما يحبوش يخدموا. هكاك انا دخلت معها في ال discussion، ما نعرفش كيفاش نحكي، نسيت الحقيقه، لكن كان نحكي وانا ودنيا وكل. قالت لي ما فماش واحد ما عندوش فلوس، قالت لي اختي راهم ما يحبوش يخدموا. قلت لها نعرف ما يحبوش يخدموا، نعرف انا اصحابي الكل اصحاب مشاريع، كل يشكوا بالخدامه، هما يخدموا عند الخدامة مش الخدامة يخدموا عندهم. ما يحبوش يخدموا، نهارو ب50 و60 وما يجيش يخدم، ما يحبش. يحب يتكيف الزطله ويرطرط، وهي تحب على ال sugar daddy، فهمت شنو؟ يحبوا كيكا، ما يحبوش حاجة اخرى الا من رحم ربي. بعد تقول لك بلاد بركت خدم، ما فماش بلاد كي ما فما الفلوس موجوده، ما تحبوش تخدموا. قعدنا نحكي، عجبتني الجملة اللي خرجت منها، هي مرا زواليه، ما تكونش عندها العقل هذيك، معناتها العقل، خاطر هو الزوالي عقله زوالي، مش ما عندوش فلوس، مخه زوالي خليه ديما ما عندوش فلوس. تعرف كي تتعمقوا في الدين، وما نحبش نكسر لكم الاصنام اللي عايشين بها، حرام تقعد فقير. والله هذه اخر درس قريته لاحمد عماره، اخر دوره حضرت لها، اخر séquence تفرجت فيها soi-disant. الدورة عندي مخزنه، كل ما عندي كيف نحل فيديو. ما يلزمكم تشوفوا اش قال، مستحيل ما تقتنعوش بكلامه، حتى ابهم واحد في العالم مش يقتنع بكلامه، خاطر logique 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 وعلمي وديني وبالحجه، يعطيك بالحجه، بالايات، بالحرف، بالنطق، كل شيء يعطيك بالحجه. هذاك حرام تقعد فقير، ربي يعطيك كل شيء وتقعد فقير حرام، فهمت؟ لازم تكون عندك فلوس. Bref، خاطر ما من دابة على الأرض إلا وعلى الله رزقها، وانت يفهم هذا التفسير. ف مرأة قالت لي انا، قالت لي ما يحبوش يخدموا، قالت لي انا ما عنديش فلوس خاطر ما كنتش نخدم، ما كنتش نلوج على فرص وكنت قاعدة في الدار ولاهيه بولدي وكل. قالت لي اليوم انا نخمم باش نعمل ونعمل، نلقى عندها، دخلت لها، تنجم تبيعك في تشهرك في خمسة حاجات، عامله النواصر وعامله الحلالم وعامله الواحد وكل حاجة تقول لك نعمل لك، نقد لك، نجم. قعدت نغزر لها ونصلي على النبي، قاش دخلت القلب. انا كي جيت باش نخرج ونعنق فيها، بديت نعنق فيها، قلت لها مصاب جاو برشا بنات بلادي كيف كنتي هكا، راهي تونس بخير. والله والله نحكي معاك بالرسمي، معناه ما فماش واحد، ما فما واحد ما يحبش يخدم، فما واحد ما ينجمش يخرج من zone de confort، ثم واحد ما يمنش اللي هو ينجم يعمل فلوس، ثم واحد يخاف من الفلوس، ثم واحد ما عندوش ثقة في روحه. هذا الكل نفهمه. اما تقول لي انا ما فماش، لا فما، على خاطر وقت اللي تمن بفكره اللي الفلوس من عند ربي تجي، ما نجمش تقول لي تونس ما فيش فلوس. فهمت شنو نقصد؟ او بديت نقرب لك في الفكرة دينيا، peut-être تفهمني. ربي ما قالش هكا، ما قالش في تونس ما فيش فلوس، موريتانيا ما فيش فلوس، الجزائر فيها فلوس، المغرب، ما قالش هكا. قال انا خزائني لا تنفذ. ما كيفاش انت فهمتها من بعد امورك. علاش قلنا القران راهو اهدي به كثيرا واضل به كثيرا. القران مش اقرا وسكر الكتاب، افهم، تدبر. So ماكش حق باش تكون فقير وما عندكش حق باش تقول ما عنديش. وكي يبدا عمرك 20 سنة فكر في الاستثمار، الاستثمار البسيط، حتى في حلين الحلو، حتى في حلين العجين. انا ام صاحبتي مرة لابس عليها، كارفور وكل شيء من عندها في النواصر، والله كارفور من عندها في النواصر والحلالم، تبيع الكارفور الكل. بدات تبيع الكارفور بس في الساشيات. توا تدخل دارها، دار عربي هي عندها في بنزرت، السقيفه الكل تنجمش تعدى من سالقه، تخدم وخدمت حومه كاملة معاه. مراة في الايش و60 سنة بدات المشروع نتاعها. ديما فما فلوس يا جماعه، قدرة ربي ديما فما فلوس. احنا عبيد ربي، مانيش توانسة ولا فرنساويين ولا انجليزيين، احنا عباد الله والارض ذي الكل متاع ربي، فهمت شنو هو؟ ويرزق من يشاء حيث ما يشاء. فهذاك هو شنو نحب نقول لكم. الاستثمار يبدا في العشرينات. يعني عاود ارجع لل live باش تزيد تفهم كلامي اكثر. ياسر سمنتي، باهي ما يسالش. فهمتوا شنو؟ ان شاء الله كلامي ينفعكم، وان شاء الله حتى ثلاثة منكم بركة. قديش ال live هذا فيه؟ 1300 شخص. ان شاء الله ثلاثة من 1300 يفهموني ويعملوا formation في الصيف ويبداو يستثمروا. ان شاء الله ثلاثة برك يكفيني، معناه ربي يرزقني ويرزقكم من حلال الطيب. باي، في الامان، نحبكم برشا. غدوة لنا عودة حتى في رمضان. Bye bye. رجعت لكم باش نقول لكم حاجة. شفتوني انا باش نسكر ال live، partagez le live في ستورياتكم ما بين بعضكم، واضح؟ هكا وصيتكم، وصيتكم وصايا لله، تشكروني وتدعيوا لي، للي حب كلامي واللي حس كلامي. للي ما عجبوش كلامي ما يدعيش بيا، مش بي حرام تدعي بي، ما تحب تدعي بي انت حر، خاطر انا على نيتي. نحبك تدعي لي بالخير، نحبك تدعي لبنتي بالهدايه، نحبك تبارتاجي ال live ما بينك وبين صحابك في story تاعك كيما تحب، وتعمل عليه like وتخلي لي commentaire بربي. ناقشوا مع بعضكم في les commentaires. انا les commentaires نتاعكم ديما نخرج منهم مواضيع، وانا تو ندخل نتناقش معكم في les commentaires زاد. هي غدوه نبدا قلقه، ما عندي ما نعمل، ندخل نجاوب على كل les commentaires اللي تعملوا تحت ال live الكل. هذيك هي، وغدوه نعملوا عركة في les commentaires على غير.